ما بلشت الحرب احنا عارفين انه راح نروح، واحنا لما كنا في السجن مش قلقانين لانه عارفين انه ورانا زلام واهل غزه ناس شرفه وناس جدعان بترتكن عليها، احلى ناس اهل المقاومه الله يحميهم ويثبت اقدامهم يا رب، وان شاء الله ناس اهل غزه الله يفك اسرى الله يشفيهم ويفك اسرى جميع الاسرى يا رب.